مش زعلان على صاحبك؟ اركب يا حبيبي. ايه اللي حصل؟ اهم حاجه طمني على روي، طمني على روي حبيبي. روي ماله كش كده ليه؟ ايه يا روي؟ انت مالك يا روي؟ هس اللكار الا هوبا نحب النسار الا هوبا. روي كان دكتور يا خال كمل الطريق. يا عم ثواني. روي كمل الطريق وسيب روي. يا عم روي بيمشي بسيستم. روي كلوده وحماره يا حق يا ابو عمو يا خال. ايه يا عم؟ كمل الطريق وبعد كده تكلم روي يا عم. كمل الطريق. ما تنفعلش علينا فين؟ ما انا بتفعل على انت ايه هو دي؟ ده ارنب ده ولا ايه؟ ارنب ايه ده؟ الكلب روي بتاعنا يا باشا. ده كلب واجب. ده اللي خرجه من المعركه. ما تقولش كلب. وانت اللي عمل فيك كده؟ هو انا اتلموا عليه الواد حداد. ما انا قلت لك يا عاطف، قلت لك يا باشا لا مؤاخذه. ممكن يا باشا هنروح اخلص انا معاهم الحكايه دي. لا تخلص. بص وصل لي. لا لا مش هينفع. صلي على النبي. استنى بس. طب نزلني امام. هتعمل معايا ظابط. لا اعمل معاك ايه؟ انت ظابط ولا ظابط ولا ظابط ايه؟ معلش يا باشا. مش يا عم اسمعني زي ما بكلمك يا عم. نزلني هنا. يا باشا ده والله ما هحلك. انت معانا انت رايح فين؟ انت معانا في الحوار يا باشا. يا عم انا مش فاضي لك. انا ورايا مشاوير. انا السحب لصاحبه ايه؟ السحب لصاحبه. انا صاحب. انا عرفت. انا لسه انا اعرفك منين انت يا عم؟ تعرفني اقسم بالله بس انت مش واخد بالك. اعرفك. السحب لصاحبه يا عم بس افتح بس الباب. افتح الباب. اركب بس. خد مفيش ركوب. اتلموا عليا. اتلموا عليك. ما تتكلمش. جابوني على الارض. يا حاج والنبي ما روي طار. عمل ايه روي؟ عمل سوبر روي طار. الصلاة على النبي. الصلاة على النبي. سقف الروي. انت دخلت منين؟ طب خش كده. انت سقف الروي. سقف الروي. راح سحبني على اسنانه. نزلني في المعركة العاطف. راح سحبني من كده وسط اهو. المعركة. عملها كده معايا. راح ضارب حتاته. ده صاحب حتاته. ده ضرب حد ايه؟ هو انت عامل فيك كده ليه؟ ما انا كنت لوحدي لما روي جه رد لي كرامه. يا بقول لك يا عاطف. طب نزلني. ولا عاطف. امورني يا وعمل حركة الضابط انا استنى يا عم انت هو. بس طب خلاص هقول لك انزل يا عم. استنى يا عم. عمل ايه؟ مسك عليه روي. عارف عمل ايه؟ عمل واحده بادي اسلام. اديله هبط اسلام من بتوع روي. عارف ازاي؟ ده انا هعمل لك بادي اسلام. لا اله الا الله. يا راجل يخرب ابوك انت. شيل البتاع ده. يخرب بيتك. اللي ابو سعيدي ما يخافش واللي خلف ما مات. انا يا عم متوضي يا عم. ما خافش. نزل بس. اديله روي. اديله روي. لا بس عايز روي. هشكه شويه. هديله روي هشكه. لا بس هديله روي. هو هشكه يا عاطف. يلا ناخد مع واحده. ترمش يا عم. روي من على ابو روي. صور مع يا روي. روي مين صور مع بوز البط. يا استغفر الله يا عم. بوز الكلبه. ايوه استنى يا عم. انا يا عم. في واحد يمسك روي. يلا روي بوز الكلبه. يلا لا اله الا الله محمد رسول الله. كلب مين؟ اضحك اضحك من انت. يا تسن انت هو. مش هحلك. يا تنسلنا. هحلك. يخرب بيتكم. بستك عليه. نياو. اوعى ترمي حاجه عشان انا عندي في. انا متوضي عشان انا متوضي بس. انا متوضي. استغفر الله العظيم يا رب. واحده عندك فيكك. اكمل عليك انا يا عاتي. يلا روي. اديله الروي. والله العظيم. اديله خلص عليه. شيل كله اديله يلا. استغفر الله. بس تعالى انتوا محششين. اقول لك انت شارب حاجه؟ هوب سكينه. هوب سكينه. مين سكينه ده؟ سكينه صاحبة روي. انت مش فاهم. استغفر الله. سكينه وراي. طب ايه نزلني. نزلني انت سكينه وراي وعيال روي. ما انت شدك يا عم. فين شدك؟ انا بكلمك باحترام. شفت بقى. انا بكلمك باحترام. انا بكلمك باحترام لغايه دلوقتي. بوز البطه يا اما يهستك عليه. بوز البطه ولا خليه ياكلك؟ خليه يهستك عليه. يلا هستك عليه. هستك عليه بقى يا عم. هستك عليه. يلا بس. هستك عليه. اوعى ترمي حاجه. هستك عليه. بس عشان ايه؟ بوز البطه. اغسل في الكلبه. انا قاعد مع شويه حشاشين والله يا رب. اسكوا عليه. اسمع اوعى ترمي حاجه. واعمل لي فيها دي. بس سعيدي والدلع دي. يا سعيدي هز على ديدي. العب في ديدي. انت تعبان ولا ايه؟ ده احنا معانا في الافلام في الجاي. انت تعبان يا راجل. انت تعبان. الكلب يلا خاف منه. امال ايه ده؟ انا متوضي. ما تقولش كلب. يا الله انا متوضي والله. ده جسد. ابعد بوسي. استغفر الله الله العظيم. طب خلاص بقى. طب انزل. اديله روي. اركن على جنب يا عم. اركن على جنب يا عم. انا مش يا عم اركن. ابعد روي. ابعد روي. ابعد عنه. ابعد. هضرب والله هضرب.
مش هحلك انا. يا تعبان، لا انتوا تعبانين. سيبي خد روي بقى. سيب روي وين؟ خد روي. ابعد يا روي. افتح يا عم افتح. خلاص يا تعبان. بس انت يا عم. هزر معاك، استنى. افتح الباب ده يا عم. معاك استغفر ده الله.